السلام عليكم الاخوان، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، بالصحة والسلامة ان شاء الله. جمعتوني اخوتي جالس قدام الرياض كورنيش قدام طابوله وتجزئه الوقاية كما كتشوفوا. واليوم الجمعة اخوتي، جمعتوني دابا عاد خرجت من الجامع. اليوم 2 في رمضان، 20 شهر 2 2026، نهار مشمش اليوم. والله يقبل علينا الصلاة والصيام ان شاء الله، ورمضان مبارك على الجميع. جمعتوني قدام الواد اخوتي المارتين اللي في تطوان، اوطيل بالوما حتى هو قريب هنايا، هو كما كتشوفوا. دابا الشمس ما كيبانش، كتبان شي الصورة واضحة كما كتشوفوا. الاجواء مزيونه اخوتي، سمحت اليوم، ورمضان سبحان الله عنده واحد الجو ديالو مزيون سبحان الله، غيدخلوا علينا في الصحة والسلامة وبالخير ان شاء الله. كما كتشوفوا الاجواء مزيونه. لاحظت اخوتي واحد الحاجة، بزاف ديال الناس كيدخلوا يتفرجوا في القناة ديالي وفيديوهات كيعجبوهم، ولكن ما كاينش التعاليق. خليو التعاليق، شي سؤال شي حاجة نجاوبوكم اخوتي. قولنا المواطع اللي مزيونين اللي كيعجبوكم في تطوان نصوروهم. يعني دابا ان شاء الله نبقاو نعملوا فيديوهات على النواحي مدينة تطوان، وكنفتح ساعة ساعة اللايفات، ولكن ال connexion ضعيف، ما كيجيش شي فيديو صافي، ما كيجيش شي live صافي. هو اللايفات مزيانين ولكن ال connexion ضعيف، ما واخا كتعمل كترجي واخا يدك والو، والله العظيم. وتحية للجاليه المغربية اللي كتفرج فيا بزاف، هولندا واسبانيا وفرنسا والمانيا وبلجيكا، اغلبية الدول كيتفرجوا فيا، وجميع المغاربة فيما كانوا اخوتي. ورمضان مبارك على الجميع. المهم خلونا الراي ديالكم وقولوا لنا المواطع اللي خصكم نصوروهم ان شاء الله الايامات اللي ماجيين. ها الواد اخوتي دمرتي، الواد خوا دابا مبقاش يعمر بزاف كما كتشوف. دابا تقريبا شي 10 ايام د القايله ملي خرجت. الاجواء مزيونه ولكن كاين الريح، كاين الريح والبرد سبحان الله. ملي صفى الجو ورجع الهواء بارد. ها كما كتشوف اخوتي. المهم تحياتي لكم اخوتي كاملين، وخليونا التعاليق ديالكم وما تنساوش like، وشكرا بزاف، ورمضان مبارك على الجميع اخوتي.